يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كنت ليا سور الكتاب مرتلا، آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على تقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما، وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلاتي. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات، واستغفر الله من الزلات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات. إياك والغش الذميم مخادعا، فالغش يمحق وافر الثروات. إياك والغش الذميم مخادعا، فالغش يمحق وافر الثروات. يا رب بارك دائما في حالنا، مع مالنا وبنيننا وبناتي، مع مالنا وبنيننا وبناتي. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كنت ليا سور الكتاب مرتلا، آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على تقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما، وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلاتي. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات، واستغفر الله من الزلات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة،
الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عن شهوه يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن شاكرا دوما لرب منعم واستغفر الله من زلات. إياك والغش الذميم مخادعا فالغش يمحق وافر الثروات. إياك والغش الذميم مخادعا فالغش يمحق وافر الثروات. يا رب بارك دائما في حالنا مع مالنا وبنيننا وبناتي. مع مالنا وبنيننا وبناتي. يا راغبا في الخير والحسنات احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها جمعت أخي في النظم بعد شتات. يا راغبا في الخير والحسنات احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها جمعت أخي في النظم بعد شتات. كنت ليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على تقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلاتي. كن شاكرا دوما لرب منعم واستغفر الله من الزلات. واستغفر الله من الزلات. يا راغبا في الخير والحسنات احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن شاكرا دوما لرب منعم واستغفر الله من زلات. إياك والغش الذميم مخادعا فالغش يمحق وافر الثروات. إياك والغش الذميم مخادعا فالغش يمحق وافر الثروات. يا رب بارك دائما في حالنا مع مالنا وبنيننا وبناتي. مع مالنا وبنيننا وبناتي. يا راغبا في الخير والحسنات احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها جمعت أخي في النظم بعد شتات.
يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات، الخير ليس بكثرة أو قوة.